الناس كيقول لك هادشي وقع في التصوير، ما وقعش في التصوير، لان الدراري كانوا في التروطوار جالسين مساكن، les barrières كانوا، السلطات كانوا معانا، les autorisations كاينين. شركة الانتاج من اكبر شركة الانتاج في المغرب كانت خدامه معانا، الامور كانت réglo، كلشي هو هذاك. هاد خونا نسميه سفاح ولا قتال، الا كان عند ربي الله ياخذ فيه الحق. كيف يتم هاد العائلات وكيف دمرهم. حنا حضرنا الكنايز ديالهم بجوج، انا وتوفيق، شفنا فيهم راسنا. ما عرفتش غادي نقول لكم، انا لله وانا اليه راجعون. قدر الله هذا، وما فهمتي، هي كتاب قدر الله ما كيتردش. ونتمنى ان شاء الله خونا هذا ياخذ الجزاء ديالو، كان في الدنيا ولا كان عند الله عز وجل. السلام عليكم. كيصوروا امين ومايا؟ Bien sûr كنا حاضرين، كلشي كان حاضر. كانوا كيصوروا هما اللقطة الوقت اللي جات. راه قلت لك اخويا، يلاه دابا قلت لك راه كانوا فوق التروطوار، سالينا، بقات 5 دقائق، سالا tournage صافي. الدراري جالسين دايرين pause ديالهم، غيمشيو بحالهم، matériel واقفين. سميتو السيد داير الدرون، كاميرا ديالو اللي كيصور بالدرون، نتوما راه عارفين التصوير، كيكون جالس فوق التروطوار. خونا ضرب في بولفار غاندي، حرق الضوء، طلع فوق ال rond-point، تلاح، طاح على الناس، قتلهم. البوليس تا هما مساكن، شحال من واحد منهم فلت. ايوا هادشي اللي عطا الله، وش نقول لك، حنا هادشي عمرنا ما فكرنا فيه، ولكن هذا قدر الله عز وجل، وانا لله وانا اليه راجعون.